في الائتلاف الوطني لنجاح المسار الديمقراطي مع 10 أحزاب أخرين من بينهم حركة النهضة، سننظر في إمكانية أن يكون هذا الائتلاف ربما ائتلافا انتخابيا. ندعم حكومة مهدي جمعة والوضع السياسي في البلاد في طريقه نحو الانفراج رغم ما يتهدد البلاد من خطر الإرهاب الذي لا يمكن مقاومته سوى بالاتحاد. هذا ما أكده رئيس حزب الإصلاح والتنمية محمد الجوماني. يبدو أن بلادنا بدأت تخرج من ملامح الأزمة السياسية، لكن هذا يلزم يقظة كبيرة. احنا ماذا بينا يكون ثم التزام واضح من الحكومة ومن الجميع في أن تنجز الانتخابات حقيقة خلال سنة 2014. احنا مع الحوار ومع الوفاق الوطني، ولكن لا نريد أن يستبدل صوت المواطن وإرادة الشعب في الانتخابات بأي صيغة أخرى. التحضير لأشغال المؤتمر الوطني للحزب الذي سينعقد في مارس المقبل هو الهدف الأساسي من اجتماع المجلس الوطني لحزب الإصلاح والتنمية اليوم. إن شاء الله نعول على أن هذا المجلس الوطني الذي ينظر في الوثائق التحضيرية، مشاريع اللوائح، اللائحة التنظيمية، تقرير لجنة إعداد المؤتمر، لكي تكون أرضيتنا في المؤتمر إن شاء الله اللي مش يفتتح ربما في هذا النزل نفسه يوم 22 مارس يكون بداية للبناء الذاتي الفعلي لهذا الحزب. حركية كبيرة تشهدها الأحزاب منذ أن تم الإعلان عن الانتهاء من المسارين الحكومي والتأسيسي استعدادا للانتخابات المقبلة من المزمع تنظيمها قبل انتهاء هذه السنة. مع هذا التقرير نصل إلى نهاية النشرة، نشكركم على حسن المتابعة، إلى اللقاء.